Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salut à tout le monde et j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on va travailler sur les adjectifs possessifs. غادي نتكلموا على les adjectifs possessifs اللي هما صفات الملكية. بغيت نعبر على شي شيء ملكي أنا ولا ملكه ولا ملكها، شنو غنستعمل؟ واش نستعمل ملكي مو ولا ما؟ واش غنستعمل طون ولا طا؟ ولا غنستعمل سون ولا سا؟ مثلا لو ليفر، بغيت نقول هذا الكتاب ديالي، واش غنقول مون ليفر ou bien je vais dire ma livre. C'est clair, c'est ce qu'on va voir aujourd'hui باش ما يبقاش عندكم اشكاليه في استعمال ديال les adjectifs possessifs اللي هما صفات الملكيه. Alors restez avec moi jusqu'à la fin de la leçon pour bien comprendre et maîtriser cette leçon qui est très très importante. Alors premièrement, les adjectifs possessifs شنو هما mon، بغيت نقول ديالي mon، ton ديالك، son ديالو، ou bien ما ديالي، تا ديالك، سا ديالو. كذلك مي اللي هي الجمع ديالنا، تي ou bien c'est. Alors restez avec moi jusqu'à la fin de la leçon pour bien comprendre la leçon. Alors premièrement, la première règle, c'est que mon ton, son. Alors première règle، mon, ton, son كنستعملوها في جميع لي نون، tous les noms، جميع لي نون، ركزوا الله يرضي عليكم، tous les noms qui commencent par les voyelles ou la H muet, par les voyelles ou la ou H muet. يعني هاد مون طون سون كنستعملوه في جميع لي نون اللي كيبداو بلي فويال اللي هما 6 A E I U Y et O. هاد لي نون وكذلك اللي كيبداو ب H muet دائما كنستعملو مون طون سون، ما كنفرقوش بين المؤنث والمذكر جميع لي نون. باغ اكزومبل école, hôtel, par exemple ardoise, ami. كما كتلاحظوا école اسم مؤنث une école، hôtel اسم مذكر un hôtel، ardoise اسم مؤنث une ardoise، ami اسم مذكر un ami et aussi une amie مؤنثة. كنزيدو e ça veut dire صديقتي. C'est clair. Alors هادو اللي كيبداو بلي فويال E, A et H aussi O, I, U. هاد لي نون كنستعملو دائما مون طون سون. C'est bon. Alors je dis mon école. Je dis pas ma école. برغم من انها مؤنثة كنستعملو مون. انتبهوا الله يرضي عليكم. اي اسم كيبدا بفويال ولا باش مية كنستعملو مون طون سون. Mon école, madrasati. Et je dois faire attention, je ne dois pas oublier la liaison. Dis-moi la liaison. Mon école, mon école, madrasati. Ton école, madrasatuka. Son école, madrasatu. La madrasatuha. Mon hôtel, la même chose. Fondoki. Ton hôtel, fondokoka. Son hôtel, fondoko. Mon ardoise. اللوحة ديالي طون أردواز سون أردواز مون أمي صديقي طون أمي صديقك سون أمي صديقه. C'est bon, j'espère que vous avez compris. Alors on dit à la première règle أي اسم كما كان masculin ou bien féminin كيبدا بلي فويال ou bien H muet j'utilise mon ton son في صفات الملكية. هذه la première règle. La deuxième règle فوقاش كنستعملو مون طون سون، كنستعملوها في الحالة فاش كيكون لي نون ماسكولين سانغوليي. لي نون ماسكولين سانغوليي. لي نون ماسكولين مذكر
سانجولي مفرد مذكر. فاش كيكون الاسم مفرد مذكر اوتوماتيكمون كنستعملو مون طون سون. باغ اكزومبل مون فخير، mon frère, parce qu'on dit le frère, mon frère. C'est bon, mon ami, par exemple, mon frère, mon ami, mon père, mon grand-père, j'ai dit. Alors, هنايا هاد لي نون كيما كتلاحظوا كلهم ce sont des noms masculins singuliers parce qu'on dit le frère اسم مفرد مذكر، un ami اسم مفرد مذكر، le père اسم مفرد مذكر، le grand-père اسم مفرد مذكر. لهذا كنستعملوا mon. Alors أخي mon frère، ton frère son frère، mon ami ton ami son ami، mon père abi ton père son père، mon grand-père ton grand-père son grand-père. هادو هما الحالات اللي كنستعملو فيهم مون طون سون. نعاود مون طون سون كنستعملوهم فاش كيكون تو لي نون كي كومونس بار فويال او بيان بار فويال او بيان اش مويل. وكذلك كنستعملوهم فاش كيكون لي نون ماسكولين سانغلي. ندوزو دابا الما تا سا. امتى كنستعملو ما تا سا؟ الوغ ما تا سا هادو كنستعملو في لي نون féminin، في لي نون féminin singulier، في لي نون féminin مؤنث مفرد مؤنث، féminin singulier. سي بون، في لي نون féminin singulier كنستعملو ما تا سا. على سبيل المثال ناخدو mère، la mère، أمي، سي بون. عائلتي ma famille، la famille on dit la famille، أختي ma sœur، ainsi de suite. أي اسم مؤنث ما كيبداش فويال ولا اش مويي كنستعملو معاهم ما تا سا. Alors je dis ma mère، la mère، ma mère، أمي، ما كنقولش mon mère، نو سي فو. ma mère لأن اسم مفرد مؤنث وكيبدا بكونسون. ma mère، ta mère، sa mère، ma famille، ta famille، sa famille، la sœur، ma sœur، ta sœur، sa sœur، ainsi de suite. C'est clair? J'espère que vous avez bien compris. D'abord, غادي ندوزو le pluriel ou l'utilisation ديال مي تي سي. ديالي ولا ديالي. Alors مي تي سي. Alors هاد مي تي سي كنستعملوها كيف ما كان اسم مذكر ولا مؤنث غير كيكون جمع كنستعملو هادو. غير كيكون جمع الاسم كنستعملو هادو. بغيت نقول اصدقاء ديالي الوغ امي. بغيت نقول الوالدين ديالي بارون. بغيت نقول المنازل ديالي، عندي بزاف المنازل ميزون. كما كتلاحظوا اس هذه لا مارك دو بلوريال. باغ اكزومبل فواتور هذا الجمع. الوغ هنا فاش كيكون الجمع نبغي نستعمل زادجيكتيف بوسيسيف كنستعمل مي تي سي. بغيت نقول الاصدقاء ديالي جو دي مي اي جو دوا فير اتونسيون. هنايا مي تي سي فاش كيبدا لو نون افيك اون فويال ولا اشميه كندير لا ليزون كتقرا الزاد. مي زامي سي بون. مي زامي اصدقاء ديالي. تي زامي اصدقاء ديالك. سي زامي الاصدقاء ديالهم. مي بارون الوالدين ديالي. تي بارون سي بارون. لي ميزون مي ميزون تي ميزون سي ميزون. مي فواتور تي فواتور سي فواتور. هذه هي الطريقه باش تفهموا لي زادجيكتيف بوسيسيف ليتيليزاسيون ديالها. كما قلت لكم بان مون طون سون كنستعملوه في جوج حالات. الحاله الاولى في جميع لي نون اللي كيبداو فويال او بيان اش مويي. الحاله الثانيه في كنستعملوا مون طون سون هي الحاله في كيكون لي نون ماسكولين سانغولي مفرد مذكر كنستعملوا مون طون سون. الحاله اللي كنستعملوا فيها ما طاسا هي الحاله ديال مفرد مؤنث ما كيبداش فويال ولا اش مويي
كنستعملوا ما طاسة. وفي لو بلوريال في الجمع كنستعملوا دائما مي تيسي كما كان لو نون ماسكولين ou bien féminin. شكرا جزيلا إخواني أخواتي، استودعكم الله وإلى لقاء آخر إن شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.